والماء عندنا قليل وكيتقطع لينا، وشحال من مرة كنبقاو 4 ايام 5 ايام الماء ما كاينش. لا حنا والماء هو لا قريب لينا هنا في تاونات، في سد بوهوده ولا انا ما نعرفش، ولكن الناس كيعرفوه هنا، يعني راه كيمشي حتى للرباط. المنطقة ديال دوار المراكشيين تابعة للإقليم عمالة تاونات، قيادة عين عائشة، دائرة تيسا. المهم أن هذا السبالة كاينة، هي السبالة الوحيدة اللي كي يسقيو منها الناس. يعني الا مشات هاد السبالة راه ما كيبقى الناس كيكونوا في وضعية ديال النقص ديال الماء، لا من ناحية ديال الشرب ولا من ناحية ديال الاستعمال ولا باش يوردوا البهايم ديالهم. اخي، حنا عندنا الدوار، عندنا بزاف، انت كتشوف شحال ديال الدوار كاين بزاف، والماء عندنا قليل وكيتقطع لينا، وشحال من مرة كنبقاو 4 ايام 5 ايام الماء ما كاينش، لا حنا لا البهايم ديالنا لا، وكنعيشوا واحد الازمة ديال العطش كبيرة هنايا. وانت كتشوف شحال ديال الدوار، وهاد السقاية هذه ما كافياناش وكيزيدوا كيقطعوا علينا، وحنا كنعيشوا واحد الازمة كبيرة اخي ديال الماء. دابا خصنا السلطات يتدخلوا وتشوف لنا الحال باش الماء غير واخا يكفينا غير ما نشربوه، ما حتى البهايم راه عايشين معانا في الازمه. راه لا اله الا الله محمد رسول الله. كان دابا كنطلبوا من السلطات تدخل وتشوف لنا شي حل، واخا تزيدنا غير شي سباله اخرى ولا جوج. والحمد لله حنا الستاد عندنا قريب علينا، وكنعيشوا الازمة ديال الماء، وكنطلبوا من السلطات تدخل لنا الماء وتشوف لنا الحال باش مادة حيوية ما عندنا لاين منا، وجزاكم الله خير. مرحبا سيدنا. واخويا، المشكل اللي هنا هو الماء، الماء قليل، الماء قليل. تقريبا كاينه عين واحد، سباله وحده كتزود تقريبا ما عرف شحال ديال ربما الالاف ديال الناس هنا. من هذا الماء فيه البهيمه، فيه الساكنه، فيه البشر، فيه التصبين، فيه كل شيء. المهم المشكل هنا قائم في حد ذاته الماء، الماء قليل والساكنه كثيره، ولكن الماء هو المشكل اللي هنا قليل. عين وحده ربما ما تكفيش، والماء هو قريب لينا هنا في تاونات، في سد بوهوده ولا انا ما نعرفش، ولكن الناس كيعرفوه هنا، يعني راه كيمشي حتى للرباط. وهنا اللي بلاصتو هذه ما كاينش، تقريبا قليل. ها البوادوز حنا كنعمرو بحال كتعمر، بحال كنقلبوا على الماء تحت الارض بحال الذهب. وهذا هو المشكل القائم اخي. انت كتشوف هذا المشكل اللي كنعانيو منه، مشكل راه ماشي ساهل. طلبوا من الله، من المسؤولين ولا من اللي كيتصنت ولا اللي مسؤول ولا هذه، يدير شي حل لهذا الماء هنا. دوار البراريد، هذا دوار البراريد كيطوف على ولاد النيل، دوار ولاد النيل، اقليم تاونات، قيادة عين عيشه، سباله مع ديال l'ONET ديال اللي كنتعاملوا معاها، وكيجيو من الناس من بعيد كنتعاملوا معاهم، كنعمروا لهم الماء. كيجيو الناس، كاين اللي عنده كولوميط، كاين عنده جوج، كاين اللي عنده ثلاثة كولوميط، كيجيو ما كيصيبوا ما كيدوها، كيجيو هنا كيعمروا الماء ويمشيو بحالهم. كاين البيور خواو من الماء، وكاين العيون خواو من الماء، وكاين الويدان خواو. نعم السي، راه كان هادشي كلشي خوا من الماء، مقلت المطر ما كاينش. هادي تقريبا هادي شي 5 سنين او 6 سنين دابا هادي حنا كنعانيو بهادشي. منطقة إقليم تاونات، قيادة عين عيشة، دائرة تيسا، هذه تابعة للدوار بوعلو. كاين الغمارة، كاين المزاورة، كاين الغيران، كاين ولاد النيف، كيجيو يسقيو من هنا. هذا ما كيكفيش الساكنة، ملي كتكون الحرارة بزاف ما كيكفي حتى في الصباح، ما كيكونش فيه الماء، كيكون ناقص شوية، ما كيكفيش الساكنة، حقاش بزاف الناس كيجيو يسقيو منه. المنطقة هذه خصها الماء، خصها الطريق، خصها بزاف ديال الحوايج. ان لا ما جابوش هذا الشيء اللي كنطالبوا به، راه كلشي غيمشي بحالته للمدينة ولا راه ما بقى حتى واحد ساكن هنايا. هادشي اللي كاين.